الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورہ فلق پڑھیں گے. قل اعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قاف موٹا پڑھنا ہے. قل قل کیسے پڑھنا ہے؟ قل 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 اعوذ أعوذ قل اعوذ قل أعوذ برب الفلق. برب الفلق. تو یہ جو فلق میں کاف ہے اس کو بھی واضح پڑھنا ہے. برب الفلق برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن ومن شر شر غاسق غاسق إذا وقب. إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. سارے پڑھو نا. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. یہ شر النفاثات. شر النفاثات. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد حاسد إذا حسد. إذا حسد. اب سنو. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.